السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ هانيين بخير. كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنىكم تكونوا بصحة جيدة. البنات توحشناكم وتوحشنا الكومونتيرات ديالكم الزوينين. ايوا البنات كنتظروا منكم التشجيعات الحارة لهذه القناة الا جات على الخاطر ديالكم، وكنتمنى تكتبوا ديروا j'aime، واللي ما مشتركش معنا يشترك معنا. يلا البنات نبقاو على الوصفة اللي غنديروا اليوم على بركة الله. البنات اليوم غنديروا الكبسه ان شاء الله. كاينين البهارات ديالها، هادو كلهم كيكونوا حب، جوج كنور، شوية القرفه، داك قرفه عواد، ورقة سيدنا موسى، خرقوم عرق عواد، بصله، جوج بصلات مشلضين مشنفين على حسب بحال الشكل ديال الرفيسه، وواحد الفلفله مقطعه مربعات صغار، وواحد جوج مطيشات تما مقطعين كتنقيهم تقطعيهم مربعات صغار، والدجاج على حسب الامكانيات ديالكم اللي بغيتو نتوما، والروز. يلا غتبقاو معنا غنشارك معكم كلشي البنات. وفي نفس الوقت دير الروز حتى هو، داك اللوز كيتسلق، والطنجره كنخليها تسخن مزيان، البوطه مجهده البنات، البوطه تكون حارة في الخدمة ديالتها. صافي هنا كنديرو ملي سخنت الطنجره مزيان كنديرو ديك البصله المشنفه كنشحرها حتى كتولي حمراء البنات. هاد الكبسه كتجي رائعة بالنسبة للمبتدئات، حنا المغاربة ما كنديروش هاد الكبسه، وان شاء الله غنوليو نديروها، ولا كلشي متوفر عندنا، الروز كلشي كاين الحمد لله، الروز بسماتي، الروز اللي بغيتي كديريه، ديال البرياني، ديال الكبسه، ديال المندي، اي روز بغيتي كتلقيه. وحنا نشاركوا مع خلاص الشرق الاوسط، حنا نديروا الاكل ديالهم، علاش لا؟ ايوا حنا تعلمنا نعلموا الناس من بعد ما حنا تعلمنا حنا نعلموا الناس منه. صافي البنات هنا كندير ديك البهارات ديولي، الورقة سيدنا موسى والقرنفل، على شوية شوية من الحاجة كلهم كنديروا مع البزار حب، قزبر حب، كلشي. صافي كيف ما كتشوفوا ما تشحرت ديك البصله، العافية مجهده، ما كنعذرش العافية تكون حارة البنات حتى كتحمر، تحسي بها بحال جاية الحموريه. صافي كندير الدجاج ديالي حتى هو كنشحرو حتى كتدخل شوية ديال البنه ديال التشحيره وديال البصله وداكشي، عاد باش غنتبع معكم مرحلة، يعني الفيديو شارح نفسه البنات، ما تلقاوش مشكلة مع الفيديو، يعني شارح نفسه. صافي كيف ما كتشوفوا هنا كندير فلفله مقطعه غير مربعات صغار، حتى هي كتطلق واحد البنه يا سلام يا سلام، كتطلق كتجي رائعة البنات، وفي نفس الوقت راه كتذوب ما كتبقاش باينة. صافي كيتشحر كلشي مزيان، كنزيد ثاني مطيشه مقطعه ولا كنقيوها البنات، وكنقطعها كنخليها بالزريعه ديالها وكلشي. وهنا كندير جوج معالق كبار ديال حكه مطيشه. صافي كما كنديرش الاقامة دابا حتى كيدخلوا كتنشحر كلشي البنات، وكت ديك اللقاء ديك المطيشه والبصله كتلقى الرغه ديالها. عفوا البنات انا وليت شوية ملي كنكثر الهضرة، يعني كنولي نتراجل في الهضرة. صافي هنا كنديروا جوج كنور وواحد 4 الفصوص ديال الثوم، جوج كنورات، اللي بغى يديرهم يديرهم، اللي ما بغاش يديرهم يستغنى عليهم، ماشي ملزومين. اللي بغيت تستغني عليهم، اللي ما كيبغيش كنور وما كيبغيش داكشي، يعني خطره خطره ماشي مشكل الانسان لا دارهم. صافي كنخلي داكشي كيتشحر مزيان البنات. هنا نيت كندير واحد المعلقة ديال الملحة، على حسب الملحة، على حسب الذوق ديالكم، على حسب الكمية اللي نتوما دايرين. صافي كندير واحد جوج قول معلقه ونص ديال التحميره، معلقه ونص ديال التحميره البنات، غير صغار ماشي كبار. كندير واحد جوج معالق ديال البزار، ما عامرينش بزاف غير شوية، اللي بغى الحرور كيدير واللي ما بغاش الحرور كيدير غير شوية. اكثرية الناس ما كيبغوش الحرور، حنا كناكلوا الحرور البنات، يعني واخا هذا حار كنديروا. هنا جوج معالق ديال القزبر كارم، القزبر كارم ما كنستغناوش عليه البنات، ضروري من القزبر كارم. هنا جوج معالق ديال الخرقوم عرق، فيكم تشوفوا هنا شوية القرفه البنات، قرفه كنديرها عواد وقرفه. وهنا كندير سكينجبير البنات. انا تعودت على البنات، انا كنجمعكم كاملين خوتي وحبابي وصحاباتي وكلكم، يعني غير البنات طابت في الفم. صافي كنبقى نحرك البنات والبوطه مجهده والماء كيطيب حدايا، كنروي منه خطره خطره. صافي هنا حتى كندوب ديك القامة، ما نقولش لكم كتولي مرغيه، يا سلام يا سلام عليها. يعني انا مشيت معكم الفيديو راه ما قطعتوش البنات، بقيت غادا معكم مرحلة مرحلة. كيف ما كتشوفوا كنحس بحال كتلصق، ولكن انا كنخدم معلقه ديال العود، كنحرك من خلاها من عند الجدر ديالها، كنحركها مزيان. صافي هنا كنروي البنات، حيت عندي الطنجره ما كبيراش بزاف، الا كانت كبيرة بزاف يعني كتخليها تتغلى وكترمي الروز فوق منها. كانت عندك الطنجره ما كافياكش الروز كثير، كنخلي الدجاج حتى كيطيب، حتى كيطيب مزيان وكيتحمر في الطنجره، يعني كيولي محمر بحال مدخله الفران. كنحيدو وعاوش كنرمي الروز. المهم نتوما على حسب الطنجره اللي عندكم. صافي هنايا بعد ما رويت الدجاج خليته يطيب، هنا الروز البنات كنغسلو 3 الغسلات 4 الغسلات حتى كيولي الماء ابيض، كيحيد داك النشا ديالو باش ما كيجيش معجن في الطياب ديالو. حيت قد ما حيدتي ليه النشا ديالو وغسلتيه مزيان ما كيجيش معلك، ما كيجيش معجن. صافي كنعاود ليه الغسله الثانية البنات، وكنغسلو غير بشوية باش ما تهرش الحبة ديالو. صافي كنشوف الماء ولا ابيض، عرفي راه تغسل مزيان، ونحاول غير خلاها غير بصبيعاتي، ما نمعكوش، غير بصباعي كنحرك. حيت الا بقيتي كتمعكي فيه بيدك راه كتهرس الحبة ديالته، حيت الحبة ديالو غير رقيقه، بسماتي كتكون الحبة ديالو غير رقيقه. صافي هنا البنات كنخليه في الماء. صافي هنا هذا la sauce ديال اللي كنديرو كنخلطوه مع ملي كيطيب، فيه الحامض، فيه الربيع، فيه مطيشه، فلفله، الثومه. يعني انا ما لقيتش الغويزيه حارة ديك البقه خضرة طرية، درت غير هاد الكارمه. المهم خصنا la sauce يكون حار. مطيشه ما احتاجيتش كاع نقيها البنات، ما نقيتها ما حتى شي حاجة، قطعتها على هذاك وخليتها حتى نطحنها في ال hachoir في Moulinex. صافي الغويزيه ضروري من الغويزيه البنات، يعني الاكلة المفضلة هنا انا ديالنا هي الغويزيه. صافي كندير واحد الكاس ديال الماء، كندير شوية ديال الملح البنات، وشوية ديال البزار، شوية ديال القزبر كارم باش كيجي la sauce تا هو بنين. هنا شوية البزار غير الرويس ديال هذا، حيت اصلا هنا القزبر كارم. صافي كيف ما كتشوفوا كنطحنها مزيان البنات. يعني هاد la sauce كيجي حيت مع الروز ناشف وداك الشيء، يعني بحال كتدوزي به، وضروري منه، خلا ضروري ومؤكد، كيجي رائع. صافي البنات هنا كنخويها في الكاس ديالي، كنكمل كلشي. صافي كيف ما كتشوفوا البنات هنا طاب عندنا الدجاج، طاب مزيان كيف ما كتشوفوا، راه تحمر ولا ما نقولش لكم راه جا يا سلام يا سلام، كتشهد كلا غير هكاك. صافي كنحيدو من الطنجره البنات. صافي كنحيدو، هو كيجي محمر بحال مخرجيه في الفران، انا كنحمرو غير في الطنجره، كيجي زوين البنات وما كيجيش ناشف ومشرك. صافي هنا كنروي البنات ما طلع الغالية فيه، كندير الروز، الماء كيكون طيب ماشي مشكل، ما كانش الماء طيب كدير الماء بارد حتى كيطيب، كدير الماء بارد حتى كطلع الطنجره فيها الغليه باش كنرمي الروز. صافي كيف ما كتشوفوا غنرمي الروز ديالنا البنات. السر ديال التفراك ديالو هو يتغسل من النشا البنات، قد ما غسلتيه مزيان من النشا راه كيجي فرك وكيجي زوين وكيجي رائع البنات، كيجي حبه حبه. صافي هنا كنزيد الماء القياس اللي غيطيب فيه الروز، ما غنعاودش نزيد الماء. وكن طلع الغليه، مني كطلع الغليه البنات كنقص البوطه بحال الشميعه، يعني راه داكشي اللي قلت لكم هو اللي خصكم ديروا، يعني الا بغيتي الروز يجيك رائع. وهنا اللوز البنات بعد ما سلقته كنقسموه على جوج باش كيجي عاطي هذا كيجي كثير باش دوزي حتى كتبداي دوزي باللوز وداك الشيء كتبغي تكملي ماكلتك باللوز. صافي البنات بعد ما كملنا قليت اللوز وانتم تشوفوا معايا الروز تبارك الله ما شاء الله كي جا فرك، يعني جات حبه مفركه على اختها، كيجي مفرك يعني ما تخافيش منه، ولكن نقصي البوطه وخليه يطيب على خاطر خاطره، كيجي رائع البنات. صافي هذا هو la sauce ديالنا، درتو في جبيبنات، فرقتو في جبيبنات يعني على حسب الناس اللي في هذا. ايوا البنات دابا غنبدا نحط فيه. صافي الدجاج ديالنا كيف ما شفتوا خليته انايا في واحد الطنجره، وخليته درتو كنت كنطيب في الخبز وخشيته في الطنجره خشيته في الفران، عفوا خشيته في الفران بطنجرته وكلشي غير يسخن ماشي يتحمر ولا شي حاجة، هو déjà محمر في الطنجره. صافي البنات درت فوق منه اللوز، وهذا هي الاكلة ديالنا المفضلة، الكبسه ديالنا البنات، الكبسه المغربية. صافي هذا هو la sauce ديالنا ضروري منه. ايوا بصحتنا وراحتنا، واللي شاف الفيديو سمحوا لينا، واللي شاف الفيديو دير j'aime البنات، وما تنساوناش من التعليقات ديالكم، وشكرا.